السلام عليكم، معكم اسامة ميلانو. نقول لكم واحد الطريقة تاع الغش تاع الباك. ديروا هاك عدلوها تحت يديكم، بعد ديروها هكا، بعد ديروها هكا، وها هلا ربحتوا.